هاد الراس هذا اللي كبير باش ما يبقاش فيه الشوك، وغادي نجمعو في شي بلاستيكه حتى لغدا ولا ان شاء الله غدا ولا بعد غدا ولا. المهم خصني نصبو باقي جديد، خصنيش تيقدم. عرفتي فيه الشوك، ردوا بالكم من الشوك، ردوا بالكم من الشوك. اللي كيقدر يدير الوانطيس les gants يديرهم، انا ما كنستحملش ندير les gants، سبحان الله ما عرفتش علاش، كنعرفش نخدم الشغل ب les gants، خصني نخدم الشغل بيدي، كيكحالو اليدين. المهم اللي ما بغاش يديه يكحالو يدير les gants، هذا هو اللي كاين. كبير تبارك الله هذا الراس ديال الخرشف.